هذا الإنجاز إهداء لقيادتنا الحكيمة في دولة الإمارات العربية المتحدة، التي بفضل رؤيتها وصلت الإمارات إلى مصاف الدول المتقدمة في العالم. The current world record for the world's largest firework aerial show is 1,024 pounds and the diameter is 48 inches. Our attempt to break that record is a 2,200 pound shell that's going to be 56 inches in diameter. شعور لا يوصف، شعور مليء بالفخر والاعتزاز بهذا الإنجاز الذي يضاف لسجل إنجازات دولة الإمارات العربية المتحدة.